السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هاد لاسيونس ان شاء الله غادي نشوفو لا ديتيرميناسيون ديال الريزلتا. لو résultat de l'exercice est égal au total d'actifs moins total du passif. Le résultat est bénéfice si le total d'actifs est supérieur au total de passifs. En d'autres termes, le total des biens est supérieur au total des dettes. Le résultat est perte si le total du passif est supérieur au total d'actifs ou le total du capital et des dettes est supérieur au total des biens. Si le résultat est bénéfice, il s'ajoute au total du financement permanent sur le capital, et si le résultat est négatif, il se retranche du total du financement permanent sur le capital. إذا كنقولوا بأن السوسيتي أو l'entreprise حققت un bénéfice يعني ربحت في لو كا اللي كيكون لو توتال ديال لاكتيف كبر من لو توتال ديال لو باسيف، يعني لي بيان اللي عندها في لونتربريز كثر من لي ديت اللي كيتسالوها. او كنقولوا بان لو ريزولتا اي بيرت في لو كا اللي كيكون لو توتال دي باسيف هو كبر من لو توتال دو لاكتيف، او لا كنقولوا بان الكابيتال او لي ديت ديالها كبر من داكشي اللي عندها في لو بيلون كوم باتريمون دو لونتربريز. في الحاله اللي كيكون عندنا ان بينيفيس ملي كنقادو البيلون حنا كنكتبوا لو بينيفيس ديالنا لو كابيتال. لا ميم شوز الا كان ان بيرت راه كنكتبوها اسم الكابيتال مي كنديروها بالموان بالناقص. غادي نشوفوا واحد ليكزامبل ديال détermination de résultats d'une entreprise. Le 1/1993, le bilan d'une entreprise comprend les éléments suivants: matériel 30,000 درهم، mobilier 4000 درهم، marchandises 3000 درهم، la banque فيها واحد الصوم ديال 2000 درهم، لا كيس فيها 5000 ديال الدرهم. الكابيتال ما عطاوش لينا خصنا حنا نحددوه، و لو فورنيسور كيتسال هاد لونتربريز هادي 10000 ديال الدرهم. alors le travail à faire, présenter le bilan au 1/1993. إذن لي زيليمون ديال الاكتيف ديال البيلون راهما باينين. اول حاجه كاين لو ماتيريال، كاين موبيلي القيمه ديالو 4000 ديال الدرهم، وعندهم المارشونديز القيمه ديالها 3000 ديال الدرهم، لا بنك فيها واحد الصوت ديال 2000 ديال الدرهم، و لا كيس فيها 5000 ديال الدرهم. الوغ في لو باسيف كتكون جوج ديال لي زيليمون اللي هما لو كابيتال ما عطاوش لينا شحال، دابا غادي نشوفوا الطريقه واش غادي نعرفوه، و لو فورنيسور كيتسال لونتربريز واحد لا ديت ديال 10000 ديال الدرهم. اذا لو بيلون ديال لونتربريز في لو 1/1993 غادي يكون على الشكل هذا. كما شفنا لي زيليمون ديال لاكتيف كاين اول حاجه الماتيريال القيمه ديالو 30000 ديال الدرهم، الموبيلي 4000 ديال الدرهم، لا مارشونديز 3000 درهم، لا بنك فيها ان صوت ديال 2000 درهم، و لا كيس فيها واحد المونطون ديال 5000 ديال الدرهم. دونك لا توتاليتي ديال هاد لي زيليمون هادو غنلقاو كيساوي 44000 ديال الدرهم، هي التوتال ديال لاكتيف. و ديجا كنعرفوا بان لو بيلون ضروري ما كيكون واحد ليغاليتي ما بين لاكتيف و لو باسيف، داكشي علاش ضروري خصو يكون هنايا ان مونطون ديال 44000 ديال الدرهم. pour déterminer le capital. دابا الكابيتال شحال كيساوي؟ غادي نديرو لو كابيتال ايكال توتال دي باسيف موان المونطون اللي كاين عند لو فورنيسور. إذن لو كابيتال كيساوي 44000 ديال الدرهم ناقص 10000 درهم ديال الفورنيسور. وهكذا غادي نعرفوا بان لو كابيتال راه القيمه ديالو هي 34000 ديال الدرهم.
Les autres informations, le 31/12/1993, le bilan de cette même entreprise comporte les éléments suivants. أول حاجة الماتريال القيمة ديالهم ولات كتسوى 25,000 درهم، موبيلي 3800 درهم، مارشونديز 5000 درهم، كليون 4000 درهم، ولا بنك فيها واحد الصوت ديال 2000 درهم، لاكيس 3000 ديال درهم، فورنيسور كاينه واحد العدد ديال 9000 ديال درهم، و لومبخان فيه واحد المونطون ديال 8000 ديال درهم. Présenter le bilan de clôture au 31/12/1993. المطلوب منا هو نديرو لو بيلون ديال الكلوتير ديال لونتربريز. اذا كنشوفوا بان لو بيلون الاول راه لو بيلون ديال لو ديبي ديال ليكزيرسيس، يعني 1/1/1993، وهاد السوسيتي هادي خدمات عام كامل وتحنات 31 شهر 12 باش تعرف راسها واش ربحات ولا خسرات هاد لاني ديكزيرسيس ديالها. كنشوفوا بان الماتريال بعد ما كانت القيمه ديالو 3000 ديال الدرهم ولات الماتريال القيمه ديالو كتسوى 25 ديال الدرهم. الموبيليي كانت القيمه ديالو 4000 ديال الدرهم ولات دابا عندهم في لونتربريز ماتريال ديال 3800 ديال الدرهم. كانت عندهم في الديبار قبل ما يبداو الخدمه مارشونديز بالقيمه ديال 3000 ديال الدرهم ولات دابا عندهم في لونتربريز مارشونديز ب 5000 ديال الدرهم. عندهم واحد لا كريونس كليون برافي ديال الدرهم. باغ كونطخ لو ديبي ديال ليكزيرسيس ما كانتش كاع هاد كريونس كليون. لا كريونس كليون هي شنو لونتربريز كتسال لي كليون ديالها. وكذلك قلنا لا بنك ولا فيها واحد الصوت ديال 2000 ديال الدرهم من بعد ما كان فيها 2000، يعني ما وقعتش شونجمون على لو صوت ديال لا كونت. ولا كيس كان فيها في الاول 5000 ديال الدرهم ودابا ولا فيها غير واحد الصوت ديال 3000 ديال الدرهم. لي فورنيسور قلنا في الاول كانوا كيتسالوا لونتربريز 10000 ديال الدرهم ودابا ولا كيتسالها غير 9000 ديال الدرهم. كاين ان لومبران لونتربريز خدات واحد لومبران 8000 ديال الدرهم. دابا غادي نشوفوا لي زيليمون ديال لو بيلون دو كلوتير وغادي نحسبوا لو ريزولتا ديال لونتربريز شنو واش ربحات ولا خسرات. اذا لو بيلون ديالنا ديال لو 31/11/1992 غادي يكون على هذا الشكل هذا. الماتريال قلنا 25 ديال الدرهم، موبيلي 3800 درهم، مارشونديز 5000 درهم، كليون 4000 ديال الدرهم، بنك 2000 درهم، لاكيس 3000 ديال الدرهم. دونك الا حسبنا التوتال ديال لاكتيف غادي نلقاو بانه كيساوي 42800. الا حسبنا لو توتال ديال لو باسيف لو كابيتال ما كاين عليه حتى شي شونجمون، اصلا كانت 34 ديال الدرهم دونك غتبقى 34 ديال الدرهم. عطاونا لومبران ديال 8000 ديال الدرهم ولو فورنيسور ولا كيتسال لونتربريز 9000 ديال الدرهم. دونك لو باسيف الا حسبناه إلا حسبنا لو كابيتال زائد لومبران زائد لو فورنيسور 94 ديال الدرهم زائد 8000 زائد 9000 درهم غادي نلقاوها كتساوي 51000 درهم. دونك إلا درنا لاكتيف موان لو باسيف كتساوي 42800 ناقص 51000 غادي نلقاوها كتساوي ناقص 8000 و 200. دونك في هذه الحالة لقينا بأن لو ريزولتا راه نيجاتيف، سافو دير كو لونتربريز راه حققت هنايا اون بيرت وماشي ان بينيفيس، وكنجيو كنديرو ريزولتا نيجاتيف اولا كنكتبوها هنايا بيرت و لونتربريز خسرت 8200 درهم. اذا اللي خصنا نعرفوه في لو بيلون ديتيرمينون لو ريزولتا كنحسبو لو توتال ديال لاكتيف كنديرو موان لو توتال ديال لو باسيف وكنديرو لا ديفيرونس بيناتهم، يعني الفرق ما بين لاكتيف والباسيف. الا كانت الريزولتا بوزيتيف كنقولو بان سوسيتي راها ربحات، وكنديرو لو ريزولتا اللي هو بينيفيس هو الفرق النتيجه
ديال الفرق ما بين الاكتيف والباسيف وكنحطوها ان ريزلتا هنايا وكنديروها بالبليس، او لا في لوكال اللي كتكون اللي هي عندنا في هاد ليكزومبل هذا كيكون لاكتيف موان باسيف كتكون ريزلتا نيجاتيف سالبه. اذا كندير لاكتيف موان باسيف اللي لقيناه كنحطوه هنايا في الريزلتا وكنديروه بالموان اللي هي في هاد لوكال ناقص 8800 درهم. دونك لو بيلون ديال لونتربريز في لا فان ديكزيرسيس 15 1992 غادي يكون على هاد الشكل هذا. مالوغوزمون لونتربريز رياليزي واحد لا بيرت ديال 8200 درهم. دونك توتال دالاكتيف قلنا 3800، توتال دي باسيف 50000. لو باسيف كبر من لاكتيف دونك لو ريزلت اي l'analyse comptable des opérations de l'entreprise. L'enregistrement comptable s'effectue en termes d'emploi et ressources, c'est-à-dire l'origine de l'opération et comment a été utilisée cette origine du financement. أولاً ressources de financement. On entend par ressources de financement les moyens qui ont permis la réalisation des opérations. ثاني حاجة emploi des ressources de financement. Par emploi, on désigne l'utilisation qui a été faite de ce moyen. Par conséquent, comptabiliser une opération revient à préciser le moyen de l'opération, cas de la ressource, et à montrer comment cette ressource a été utilisée, cas d'emploi. Exemple, achat de matière première en espèces pour 20 000 dirhams. إذن le comptable اللي خدام في société أو entreprise ملي كيبغي enregistrer واحد opération comptable ضروري مخصو يدير التصنيف ديالها واش هي اسكيل ساجي من ressource ولا ان امبلوا. لا ressource هنا كنهضروا على المصادر ديال التمويل، وفي الحاله ديال الامبلوا كنهضروا على لونتربريز فين وظفات هاد لو ressource فينونسمون. اذا لو كونطابل باش يعرف يفرق ما بين لا ressource et l'emploi il pose deux questions pour باش يعرف شنو هي لا ressource كيطرح لا question par quoi باللغة العربية عن طريق ماذا، وباش يعرف شنو هي لومبلوا ديال هاد لا ريسورس هادي il pose la question quoi. نعطي ان اكزومبل مثلا لونتربريز دارت لاكيزيسيون دان ماتيريال ترونسبور واحد القيمه ديال 100,000 درهم par chèque bancaire. Donc باش نعرفوا شنو هي لا ressource on pose la question par quoi on a acheté le matériel transport. La réponse ça sera par un chèque bancaire, ça veut dire la banque. إذن la ressource في هاد الحالة هادي هي la banque. و باش نعرفوا شنو هي لومبلوا يعني ليتيليزاسيون ديال هاد لا ressource هادي كنبوزيو واحد لا كيسيون ديال كوا. On a quoi acheter? On a acheté un matériel transport. Donc l'emploi ديالو غتكون هي matériel de transport. غادي نشوفوا ليكزامبل اللي عطاونا في هاد لو كا براتيك. l'achat de matière première en espèces pour 20 000 dirhams. Donc il faut poser deux questions. On a acheté quoi? La réponse il va dire on a acheté de matière première. Donc غادي يكون هذا هو l'emploi des ressources. On a posé la question قلنا quoi أو لا شنو شرينا des matières premières. Et la deuxième question غادي تكون par quoi وفي هاد الحالة غادي تكون la réponse c'est en espèces pour 200 000 dirhams. La caisse هي la ressource.
و لا كيستيون اللي طرحناها باش نعرفو شنا هي لا ريسورس كتكون ديما هي par quoi. Donc, il y a la réponse d'IL, l'exemple d'ILNA, l'emploi c'est l'achat de matières premières et les ressources utilisées c'est la caisse payée par espèce. Le tableau a dit qu'on a l'opération achat de matières premières, l'emploi, l'achat de matières premières, la valeur 20 000 dirhams ou la ressource qui est dans la caisse avec le même montant de 20 000 dirhams. Il faut application. Pour commencer son activité commerciale, le commerçant il a fixé les opérations suivantes. Attends, des opérations d'arhom le commerçant il ou analyser toutes les opérations fixées par l'entreprise Hilal en termes de ressources et emplois. Sous forme de tableau, ressources, emplois. Donc, كل opération دارها l'entreprise Hilal غادي نشوفوا فين كاينه la ressource وفين كاينه l'emploi. أول حاجة apport d'un local commercial une valeur de 200 000 dirhams et d'une somme déposée en banque de 130 000 dirhams. إذا هنايا قلنا لو كوميرسون هلال جاب واحد لابور ديال لوكال كوميرسيال دي فالور ديال 200 ألف ديال الدرهم وواحد المقدار ديال الفلوس اللي هو 100 ألف ديال الدرهم ديبوزاها في لابونك. إلا طرحنا سؤال شنو دار هاد لو كوميرسون هذا غادي نقول بأنه جاب اللوكال كوميرسيال وحط في الكونت ديال لونتربريز واحد المقدار ديال 130 ألف ديال الدرهم. Donc voilà, deux éléments qui appartiennent au emploi. Ou la contrepartie ديال le passif, par quoi, عن طريق ماذا منين جاب هاد الفلوس هادو غادي نشوفو بأن apport ça veut dire le capital. Donc l'emploi عندنا deux éléments local commercial اللي la valeur ديالو 200 ألف ديال الدرهم و la banque اللي في الكونت ديالها 130 ألف ديال الدرهم هادو لي زومبلوا. اما لا غوسوس غتكون هي لو كابيتال و لو كابيتال يكون فيه المونطون ديال هادو بجوج بهم اللي هو 200 ألف زائد 130 ألف ديال الدرهم وهكذا غادي يكون الطابلو ديالنا على الشكل هذا. دونك لي زومبلوا قلنا الكونستركسيون اللي هي اللوكال 200 ألف ديال الدرهم و لا بنك ديبوزا فيها 200 ألف ديال الدرهم. لا غوسوس سي ان ابور دونك il s'agit du capital. غادي نشوفو بي دابا. Question par chèque bancaire d'un matériel de transport et un matériel de bureau pour des valeurs respectives de 80 000 dirhams et 6 000 dirhams. Le commerçant هلال شرا matériel de transport ب 8000 ديال الدرهم وخدا matériel ديال البيرو ب 6000 ديال الدرهم. دونك شنو شرا اللي هما لا ريبونس باش نعرفو لومبلوا؟ كاين جوج ديال الحوايج transport والماتيريال du bureau. Alors, la contrepartie d'IEL, par quoi elle a financé les achats du matériel de transport et matériel du bureau? La réponse c'est à question par chèque bancaire. Donc, le commerçant راح يستعمل la banque علاش عندنا un chèque bancaire. Le tableau غادي يكون على الشكل هذا. L'emploi matériel de transport قيمة ديال 8 ديال الدرهم، matériel de bureau قلنا 6000 ديال الدرهم. نستعمل لا بنك كيف قلنا il a utilisé un chèque bancaire. Troisième chose, retrait de la banque pour alimenter la caisse. خرج الفلوس من لا بنك ومشى حطهم في لا كيس ديالو. اذا لومبلوا هنا غتكون هي لا كيس 20000 ديال الدرهم ومنين جاب الفلوس راه جابهم غوتري دو لا بنك يعني جابهم لا بنك. دونك هذه باينه. لو طابلو غادي يكون على الشكل هذا. لا كيس 20000 ديال الدرهم لو ميم مونطون غادي يكون في لا بنك اللي هو 20000 ديال الدرهم. 4. Achat de marchandises pour une valeur de 17 000 dirhams dont 10 000 dirhams par chèque et le reste en espèces. إذا l'emploi شنو دار؟ il a acheté une marchandise la valeur ديالها 17000 ديال الدرهم هذه هي l'emploi ومنين جاب الفلوس باش شرا هاد لا مارشانديز هادي. La réponse est
10,000 ديال الدرهم خلصها بار لا بنك و لو غيست خلصو اون اسبيس ça veut dire la caisse. إذا l'emploi هو l'achat de marchandises et les ressources la banque et la caisse. achat de marchandises 17,000 خلص 10,000 درهم بار لا بنك وما تبقى اللي هو 7,000 درهم خلصو عن طريق لا كيس حيتاش قلنا اسبيس. vente de marchandises ayant coûté 5,000 dirhams pour une valeur de 7,000 dirhams réglée comme suite 4,000 dirhams par chèque bancaire et le reste en espèces. هنا سيو هلال باع واحد لا مارشانديز اللي القيمه ديالها 5,000 ديال الدرهم، باعها بواحد القيمه ديال 6,000 ديال الدرهم réglé comme suite 4,000 درهم par chèque bancaire et le reste en espèces. غير باش نفهموا هاد العمليه هادي، سيو هلال باع واحد لا مارشانديز اللي اصلا القيمه ديالها كتسوى 5,000 ديال الدرهم وهو باعها ب 6,000 ديال الدرهم، يعني ربح فيها 1000 ديال الدرهم. و الناس اللي باع لهم هاد المارشانديز هادي الناس خلصوه شيك بونكير، عطاوه 4,000 ديال الدرهم ديال الشيك بونكير وما تبقى كملوا الخلاص ديالو اون اسبيس. اذا المصدر ديال الاموال بالنسبه للهلال في هاد الحاله هادي هو الفونت اولا ديال المارشانديز كانت القيمه ديالها 5,000 ديال الدرهم، وزيد عليها لو بينيفيس اللي حققو حيت ربح 1000 درهم. علاش؟ حيت المارشانديز القيمه ديالها 5,000 درهم هو باعها ب 6,000 ديال الدرهم. فين غادي يحط الفلوس هادو؟ تخلص قلنا بار شيك بونكير، يعني فلوس غيحطهم في لا بنك، وما تبقى 5,000 ديال الدرهم اللي هو القيمه ديالو 2000 درهم غادي يشدها كوم اسبيس، والطابلو غادي يكون على الشكل هذا. قلنا فونت دو مارشانديز 5,000 ديال الدرهم القيمه الحقيقيه ديالها، وهو باعها ب 1000 ديال الدرهم، يعني ربح فيها 1000 ديال الدرهم، دونك سي ان بينيفيس بوغ لوي. الفلوس اللي تخلصهم تخلص بار ان شيك بونكير ديال 4,000 ديال الدرهم لو كونت كونسيرني ولا بنك، ما تبقى اللي هو 2000 درهم غادي تخلصو اون اسبيس، ça veut dire la caisse. Opération F, vente de marchandises ayant coûté 3,000 dirhams par un montant de 2,500 dirhams réglé 1,500 dirhams comptant par chèque et le reste à crédit. هنا العكس، نمشيو هلال لا مارشانديز اللي كتسوى القيمه ديالها عنده 3,000 ديال الدرهم هو باعها غير ب 2,500 درهم. دونك في هذا اللوكا هذا هو راه خسر في هاد البيعه والشريه هادي. خسر لا ديفيرونس اونتر 3,000 و 2,500 اللي هي 500 ديال الدرهم. اذا مسيو هلال عنده واحد لا بيرت ديال 500 درهم. الناس اللي خلصهم عطاو 1,500 درهم او كونطون بار شيك، خلصوا بار شيك بونكير، وما تبقى اكريدي غادي يخلصوا فيه من بعد. المصادر ديال الاموال قلنا بالنسبه للهلال في هاد لوكا ديال لوبيراسيون اف هو لا فونت دو مارشانديز 3,000 ديال الدرهم. الفينونسمون ديالها شنو دار بهاد الفلوس هادي 3,000 ديال الدرهم؟ حنا ديما كونطابيليزيو لا فالور ريال ديال لا مارشانديز، لا كونطابيليزاسيون كنديرو لا فالور ريال ديال هاد لا مارشانديز هادي، عاد كنديرو واش ان بيرت ولا ان بينيفيس. قلنا خلصوا 1,500 درهم بار شيك بونكير لا بنك، لو غيست شحال باقي غادي يزيدوا 1000 درهم. علاش؟ حيت قلنا خلصها باع هو ب 2,500 درهم، عطى 1,500 غتبقى 1000 درهم، وقلنا تبقى له واحد 500 درهم خسر فيها اللي هي غادي تكون ان بيرت. دونك لونتربريز غادي يكون طابلو على الشكل هذا. اول حاجه كاين فوند مارشانديز القيمه ديالها الحقيقيه 3,000 ديال الدرهم، خلصوا بار شيك بونكير 1,500 درهم، بقى كيتسالو 1000 درهم. علاش؟ حيت قلنا باع لا مارشانديز ب 2,500 درهم، وكم سا راه بقات له واحد 500 درهم اللي هي بالنسبه ليه ان بيرت، خساره بالنسبه ليه في هاد لا مارشانديز هادي. لا ديرنيير اوبيراسيون recouvrement de la créance relative à l'opération F en recouvrant un chèque de 6,000 dirhams et le reste en espèces. بالنسبه للوبيراسيون جي الكريدي اللي كان كيتسالو للكليون اللي هو قلنا 1000 درهم باقي ما تخلص فيها، السيد اللي كيخلصو في هاد لوبيراسيون جي كيقول لنا بان ترجع هذيك لا كريونس ديال 1000 درهم، غير هو عطى شيك بونكير ب 600 ديال الدرهم وما تبقى اون اسبيس. وبما ان قلنا لا كريونس اللي باقي كيتسالو هي 1000 ديال الدرهم، عطى 600 درهم قلنا ديال شيك بونكير، دونك لو مونطون غادي يكون خلصو بلاكيت
غادي يكون هو 400 ديال الدرهم. والطابلو غادي يكون على الشكل هذا. قلنا كليون كي كيتساوي 1000 ديال الدرهم، هاد 1000 درهم هي هادي، غير هنا كان كيدفع لها كانت امبلوا، دابا غتولي اون غوسورس. علاش؟ حيت هي اللي كيدفعوا الفلوس راه غونبورساهم البلاد. الفلوس اللي تخدم ديال 1000 درهم قلنا خداها البنكير 600 ديال الدرهم، وما تبقى اللي هي 400 درهم خداها كاش ولا اون اسبيس. دونك الفلوس غادي ديبوزيهم في لاكاس. Et comme un commentaire pour le tableau des ressources et des emplois de M. Hillel, on peut dire que l'observation du tableau ressources et emplois montre que la somme des emplois est égale aux sommes des ressources. Cette égalité est vérifiée aussi bien pour l'ensemble des opérations que pour chacune des opérations. En outre, l'égalité des ressources est égale emploi traduit simplement le principe selon lequel toute ressource est nécessairement employée. لهاد الكومونتير هذا كيقول لنا بانه كل مونطون كيكون في لا ريسورس والا وكنلقاو لو ميم مونطون كيكون لا كونتربارتي اللي هي لومبلوا دو سيت ريسورس. مثلا في اوبيراسيون ا عندنا 330 الف ديال الدرهم، الا جمعنا هادو بجوج غادي نلقاو كيساويو 330 الف ديال الدرهم. لا ميم شوز 600 الف ديال الدرهم غادي نلقاو بان لومبلوا فيها 600 الف ديال الدرهم. غادي نجيو لوبيراسيون دي 10 ديال الدرهم راه هي هادي 16. يعني ديما كيكون ان ايكيليبر ما بين لو ريسورس اي لومبلوا. لا ميم شوز جمعنا على التوتاليتي، يعني غادي نجمع التوتال هذا كامل لي زوبيراسيون كاملين ونحطو لو توتال اللي غادي يكون اكس. هنايا راه غادي يكون هو لا ميم شوز بالنسبه لا توتاليتي، وغادي نلقاو اكس لا ميم شوز. لو توتال ديال les ressources égale au total des emplois. هادشي علاش قالك حسب مبدأ selon laquelle toute ressource est nécessairement employée. إذا كان ان ressource financement بالنسبة للانتربريز وإلا وكتلقاها دارت لومبلوا ديال هاد لا ريسورس هادي. دونك نتمنى تكونوا استفدتوا معنا في هاد لا سيونس هادي، وإن شاء الله نتلاقاو une autre séance.